هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبيل تسدونه عيدت قصة عذابه من مصيبة كربلة شاف بعيونه يا شيعة مقتل حسين وهبل راح مسبي ويا السبايا وقبت السلسلة راح ما شافي بحياته والمحن متواصلة ساعة ما نشفت أبد دمعة عيونه مات من جرح السبي يلتسلونه هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبيل تسألونه هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبيل تسألونه شاف عماته وخواته عنه زلط عن سبي مات من هاي المصيبة بالحزن شبل النبي شاف يتباوع عليها كم عدو كم ناصبي حق دمته من دموعه يهدي بيه الاجنبي بالمرض حين انهدى ما يرحمونه مات من جرح السبي يبتسلونه هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبيل تسألونه عن علي السجاد شحني يعزي سلسان الوصل عذبوا بجروح صعبة لا تلين ولا تخف صبر بجد محمد بالمواقف يتصف رغم كل هاي المصايب كل حنية وعطف بالبواتي والدمع دبل نجفونه مات من جرح السبي تسألونه هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبي تسألونه مو شخص عالي يا شيعة حجة الله وآيته وارث الهادي محمد من بنينا وعترته علي السجاد بحياته لما لا رحمته كان يهديها بعلومه تالي بالسم غدرته قرروا سم الوليد بيقتلونه مات من جرح السبي تسألونه هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبي تسألونه ليلة من غدر آل رمية مات مسموه بالجبل بمر من حاكم أمية نفذوا أهل الحقل شيعة الباقر شارج نزل بذاك اللحن لا شك بجرح السبايا قلبه أكثر من مرد يشفع بيوم الحساب لن يواسونه مات من جرح السبيل تسألونه هذا زين العابدين لا تلومونه مات من جرح السبيل تسألونه واجب بهاي المجالس نذكر بصابة ودمع حب علي السجاد آية والضماير تنطبع جبدة ومصابة وعذاب أصل من كسر الضلع ليش من شجرة نبينا غصنا بالسم ينقطع والحوائج تنقضي متذكرونه مات من جرح السبيل تسألونه هذا زين العابدين لا
تلومونا ما تمدوا حسابي لا تسألونا.